السلام عليكم اخواتي، مرحبا بكم في فيديو جديد. الفيديو تاعنا اليوم dégustation هذه la marque تاع مومو. هذا la crème تاعها، شوفوا la crème دارت مومو زوج تاع les goûts، واحد تاع كراميل وواحد تاع اوريو. هنايا كنت نحسب لكم في les calories اللي كاينين في البواطه، وهنا قربت لكم باش تشوفوا كاع المكونات en cas واحد منكم ولا يكون عنده l'allergie لواحد من المكونات. وهنا تقروا شحال فيه بروتين، سكريات، دهون، كاع هذوك الصوالح تقروهم هنايا. شوفوا البواطه كاع normalement فيها 224 calories و 224 calories، ماشي كيلو حريره، كاين différence. المهم calories 224. Alors لا واحد داير ريجيم ولا ما يقدش ياكل بزاف la crème sucrée ولا يقدر يشري بواطه كيما هذه ياكلها وصاي. وكي تحلوها هنايا تلقوا الفوقه كاينه مغرف تاع خشب زايدينها لكم معاها. اول مرة ذقته صراحة دوخني. هذه باش نفهمكم حاجة، ال goût تاعها جاي كيما نيشان كيما هذيك la pâte tartiner تاع المرجان، راني على هذا تاع الكراميل، هذا بذوق كراميل والبندق. شوفوا تقولوا هذيك la pâte tartiner تاع المرجان وزيدوا لها ال crème liquide وضربوها في رحبه، خلوها يتكونجلا وداروها في قوطي. Le même goût، بنين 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 لواحد الدرجة ما عادش تقدروا تيماجينوها. هذا تاع الكراميل، تاع اوريو مازال ما سييته، كون نلقى تاع اوريو نشريه ونسييه ونقول لكم ال goût تاعه كي داير. بصح c'est incroyable كي نقول لكم le goût تاعه شباب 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 بزاف، تقول لكم تاكلوا في ديك ال pâte tartiner تاع المرجان. انا عجبني بزاف هذا كاع كليته. و en même temps كيما قلت لكم فيه 224 calories كاع القوطي، تقدري تاكلي نص القوطي تلقي روحك كليتي 100 et quelques calories، ولا تقدري تاكلي كاع كيما انا دروك راني في رحله انقاص الوزن كليت غير نصها غير باش ندوق. Alors c'est ça، هذا هو الفيديو تاعنا اليوم، j'espère يكون عجبكم. وهذا هو المنتج 10 sur 10 وننصح به، surtout هذا تاع الكراميل. ميرسي اللي تفرجتوا الفيديو et bye.